السلام عليكم خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم مرة أخرى مع درس جديد في قناتكم أجي تفهم إيكونومي. الدرس اليوم غادي يكون على لي زاغريغا دو لا كونطابيليتي ناسيونال. البروغرام ديالنا غادي يكونوا فيه 4 ديال المحاور. المحور الأول لا برودكسيون ناسيونال، والثاني غنشوفوا فيه لو روفوني ناسيونال، الثالث ليبارن ناسيونال، ثم لا ديبونس ناسيونال. ونبداو بلا برودكسيون ناسيونال. اجي بعدا نعرفوا شنو هي لا برودكسيون. نفترضوا عندنا واحد لونتربريز غتبغي تنتج واحد البرودوي، غتحتاج الفاكتور ترافاي وتحتاج الفاكتور كابيتال اللي هما لي ماتيير بروميير، لي ماشين اكسيتيرا، والفاكتور ترافاي اللي هو اليد العامله، العمال. هادشي كامل باش تنتج واحد البرودوي، وباش ديك البرودوي هذاك تبيعو في السوق باش يلبي الحاجيات ديال السوق. هاد البرودوي هذا بطبيعه الحال كنقصو منه كونسوماسيون انترميديير باش كتبقى لنا لا فالور اجوتي اللي غادي نشرحوها من بعد. Donc, la production est l'activité exercée par une unité institutionnelle qui combine des facteurs de production, facteurs travail et facteurs capital, afin de transformer les consommations intermédiaires en biens et services s'échangeant sur le marché. واجي دابا نشرحوا لا فالور اجوتي، القيمة المضافة. نفترضوا عندنا واحد المخبزة، وعندنا واحد المطحنة، وعندنا واحد الفلاح اللي كينتج القمح. ديك المخبزة كتنتج 1,000,000 الدرهم ديال الخبز في العام، الحلوى وديك الشيء. والمطحنة كتنتج 200,000 درهم ديال الطحين. والفلاح كينتج 50,000 درهم ديال الزرع القمح. المخبزة باش تنتج داك الخبز خاصها ديك الطحين اللي كينتجو ديك المطحنة، والمطحنة باش تنتج الطحين خاصها هاد الزرع اللي كتشريه من عند ديك الفلاح. وهذاك هو ما يسمى كونسوماسيون انترميديير اللي كنقصوها من البرودكسيون. اللي كنقصوا الكونسوماسيون انترميديير من لا برودكسيون كتشيط لنا واحد لا سوم كنسميوها لا فالور اجوتي، هي القيمه المضافه. وإلا جينا نحسبوا القيمه المضافه ديال المخبزه هي 1,000,000 ناقص 200,000 ديال الطحين كتبقى 800,000. لا فالور اجوتي ديال المطحنه هي 200,000 ناقص 50,000 وكتبقى لنا 150,000. والفلاح 50,000 ناقص 0. ولا فورمول هي لا فالور اجوتي كتساوي البرودكسيون ناقص كونسوماسيون انترميديير. اجي دابا نشوفو لي زوتر اغريغا دو برودكسيون. عندنا لا بي اي بي، عندنا لو بي ان بي، وعندنا لو بي اي بي. نبداو بلا بي اي بي اللي هي لا برودكسيون انتيريور بروت. اشنو هي؟ هي لا فالور اجوتي ديال لي زونتربريز كاملين اللي كاين في المغرب، سواء كانوا مغاربه ولا اجانب، المهم يكونوا داخل التراب الوطني. سي لا فالور اجوتي de toutes les entreprises implantées sur le territoire marocain, financières ou non financières, quelle que soit leur nationalité. Donc le PIB qui s'éwine l'ensemble de valeurs ajoutées brutes des branches marchandes. وإلا جينا نطبقوا لا بي بي على ليكزامبل ديالنا اللي فات، هو ديك لا فالور اجوتي ديال المخبزة وديال المطحنة وديال الفلاح كنجمعهم كاملين، هذاك هو لا بي بي. حيت ديك لي زونتربريز بثلاثة كاملين كاينين في المغرب، كاملين دي سوسيتي كاينين داخل التراب الوطني، اذا راه كندخلوهم. ودابا نشوفو لو برودوي انتيريور بروت، لو بي بي، اللي هو لا فالور اجوتي دي برانش مارشاند et non marchands, ainsi pour mesurer la richesse créée pendant une année par les agents économiques qui résident sur son territoire. يعني كيدخلوا فيها حتى لي زونيتي انستيتيسيونيل اللي كيعطيونا لي بيان مارشون، وحتى اللي كيعطيونا لي بيان نو مارشون اللي داخل التراب الوطني. يعني اي فالور اجوتي ديال اي يونيتي انستيتيسيونيل كاينه في المغرب ياك راه كتدخل فيها لو بي بي، لو برودوي انتيريور بروت. ولا فورمول هي لو بي بي égale l'ensemble des valeurs ajoutées brutes des branches marchands et non marchands. Ou là, le PIB qui est égal PIB marchand plus PIB non marchand. Yani le produit intérieur brut, les marchands, non marchands. Les produits non marchands, هما ديك les biens et services اللي كيتعطاو يا إما مجانا أو لا بأثمنة كيكونوا رمزيين. ودابا نشوفو لو بي ان بي
le produit national brut. Le PNB qui mesure la richesse produite par les nationaux pendant une année à l'intérieur ou à l'extérieur du territoire. أي مغربي فيما كان في العالم الإنتاج ديالو كيدخل مع هاد le PNB. Donc le PNB qui s'éwine à PFB plus les revenus du travail et de la propriété de l'entreprise en provenance du reste du monde, moins les revenus du travail et de la propriété de l'entreprise versés au reste du monde. أجي نشوفوا d'abord le revenu national. الريفوني ناسيونال هما المداخيل ديال المداخيل الوطنيه، المداخيل ديال البلاد ياك. كاين الريفوني ناسيونال بروت وكاين الريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل. الفرق بيناتهم هو ديك الترانسفير النت كورون اللي كنصيفطو حنا للريست دو موند واللي كيجيونا حنا حتى هما من الريست دو موند، بحال لي زامبو، بحال لي كوتيزاسيون، بحال لي بريستاسيون. وكما كتشوفوا revenu national brut disponible كيساوي لنا ال PNB اللي هو ال RNB le revenu national brut plus transfert courant reçu du reste du monde moins transfert courant versé au reste du monde. يعني ديك لي transfert courant اللي كيجيونا من الريست دو موند كنزيدوهم، transfert courant اللي حنا كنصيفطوهم versé le reste du monde كنقصوه. إذن le revenu national brut disponible هو ديك لا فالور دي ريفوني ياك اللي كتشيط وكتمشي يا اما الكونسوماسيون يا اما ليبا، يا اما كنستهلكوها اولا كنخبئوها، هي كنسميوها بروت ديسپونيبل. نتمنى تكونوا كتفهموا. الا ما فهمتوا شي حاجه وقفوا الفيديو عاودوا قراوها مزيان، وبالنسبه لي فورميل ضروري خصكم تكتبوهم عندكم باش تعقلوا عليهم. رانا دابا نشوفوا لي بار ناسيونال الادخار. دونك ديك هو ديك لا بارتي دو ريفوني ديسپونيبل نون ديبونسي en consommation finale. يعني ديك الشيء اللي كان ابار لا كونسوماسيون ديالنا، الاستهلاك ديالنا كيشيط لنا واحد لا سوم دو لا موني، هذيك هي لي بار. دونك بالنسبه لي بار ناسيونال بروت ENB constitue un moyen de financement de l'investissement اللي هي لا فورماسيون بروت دو كابيتال فيكس. يعني ديك لي بار اللي كتدخر الدوله هذاك كنديروا به لانفستيسمون باش نزيدوا في البرودكسيون باغ اكزومبل. الا جينا نشوفوا الفورماسيون بروت دو كابيتال فيكس et à l'agrégat qui mesure en comptabilité nationale l'investissement, l'acquisition de biens de production en capital fixe des différents agents économiques résidents. يعني عندك l'épargne يقدر نستعملوه باش نزيدو في البرودكسيون ولا نديرو l'acquisition des biens de production. بالنسبة للتو d'épargne كيساوي لنا هو l'épargne nationale sur PFB fois 100. هاد الشيء كيعطينا التو d'épargne باش كنعرفو شحال عندنا د l'épargne. نشوفوا دابا الديبونس ناسيونال، يعني المصاريف في كتمشي الفلوس، الغوفوني في كيمشي في كنديبونسيوه. دونك نبداو بلا كونسوماسيون ناسيونال اللي كتدخل فيها لا كونسوماسيون فينال دي ميناج وكتدخل فيها لا كونسوماسيون فينال دي زادمينستراسيون بيبليك. لي زادمينستراسيون بيبليك كما كنعرفوا كيعطيو دي بيان نو مارشون ياك لي زانديفيدو pour satisfaire les besoins. L'investissement est la formation brute du capital fixe, FBCF. فيها l'amortissement, فيها formation nette du capital fixe, وفيها formation brute du capital fixe, وفيها formation brute du capital. نبداو بالامورتيسمون. هو ديك الكابيتال فيكس اللي مع المده والاستعمال كتنقص القيمه ديالو. اما بالنسبه للفورماسيون نيت دو كابيتال فيكس هما ديك لي نوفيل اكيزيسيون، لي زاكيزيسيون نوفيل اللي بيهم الشركه كتزيد الانتاجيه ديالها، كتاوغمونتي لا كاباسيتي دو برودكسيون. والفورماسيون بريت دو كابيتال فيكس هي لا فالور دي بيان دورابل اللي كتستعملها الشركه لواحد المده ديال عام على الاقل في البرودكسيون ديالها. وهادو هما لي فورمول ديال الحساب. فورماسيون بريت دو كابيتال فيكس كتساوي الفورماسيون نيت دو كابيتال فيكس بلس لامورتيسمون، ولوتو دانفستيسمون كيساوي فورماسيون بريت دو كابيتال فيكس فوا 100 ديفيزي بار بي اي بي. وبالنسبه للفورماسيون بريت دو كابيتال هي لا فورماسيون بريت دو كابيتال فيكس بلس الفارياسيون دو ستوك اللي هي ديك لا ديفيرونس ما بين ستوك فينال و ستوك انيسيال. الدرس ديالنا سهله، الدرس الجاي ان شاء الله غيكون على لو مارشي، وباقي غندير لكم فيديو صغير فيه لي ليميت دو لا كونطابيليتي ناسيونال. ما تنساوش تخليو اسئله ديالكم في كومونتير. كان معكم خليل، الله يوفقكم، السلام عليكم.